أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست مكتوب لك. كتاب النهاردة هو مقرب ومميز ليا بشكل شخصي، عشان بحب دايما أرجع له في أي وقت الأسئلة تكتر في دماغي أو أحس بندم، أو أكون مثلا أخدت قرار غلط وبفكر فيه كتير. دلوقتي هنعرف سوا. اتوقع ايه الكتاب؟ كتابنا هو مكتبة منتصف الليل للكاتب مات هيج، ترجمة الأستاذ محمد الضبع، الصادرة عن دار كلمات. هي رواية مشهورة وتستاهل شهرتها بصراحة. بتبدأ الرواية بجملة تشد أي قارئ بتقول: بين الحياة والموت هنالك مكتبة، وفي تلك المكتبة تمتد رفوف بلا نهاية، كل كتاب يمنح فرصة لتجربة حياة أخرى، لاستكشاف ما يمكن أن يحدث لو أنك تبنيت خيارات أخرى. إن سنحت لك الفرصة للعودة إلى الوراء ومحو ندمك، هل كنت لتغير شيئا؟ وهنا بنعرف إن هي مش عن الكتب، لا، دي عن الحياة. البطلة بتزهق من عيشتها واختياراتها الغلط، فبتقرر تنهي حياتها يعني. وساعتها تكتشف ان بين الموت والحياة في مكتبة. المكتبة دي كل كتاب فيها بيمثل مسار مختلف ناتج عن قرار مختلف أخدته. يعني مثلا تخيلوا تخصصكم في الكلية، لو طلعت لكم كلية بدل التانية، أو لو اخترتوا شخص بدل شخص، أو مشيتوا في طريق حتى بدل طريق تاني. أي قرار أخدته زمان تقدر تصلحه وتغيره من المكتبة دي. عايزة أقول لكم الفكرة دي كانت حايزة على اهتمامي جدا، كانت فكرة أحلامي. الندم هو أكتر حاجة هتلاقي لها فرص تانية في حياتك بجد. بطلتنا زينا كلنا، ما هتصدق بقى وتجرب اختيارات مختلفة على أمل إن كل واحد فيهم يبقى وراه الحياة المثالية، لكن للأسف ده ما بيحصلش. طيب ليه؟ هتتفاجئ إن إيه ده كل حياة ليها مشاكلها، برضو مفيش حاجة مثالية. فهتفضل تهرب بقى من كتاب لكتاب ومن حياة لحياة، وبتعرف ناس جديدة تتعلم منهم وتجرب أدوار مختلفة، لحد ما استوعبت في النهاية إن مفيش أحسن من إن هي ترجع لحياتها الحقيقية وتواجه أغلاطها ومشاكلها وتتعلم تعيش الحاضر، بدل ما هي يا إما بين إن هي تزعل على الماضي أو تفكر في المستقبل. برضو لو عايزين تفهموا نفس الفكرة بس بطابع كوميدي أكتر، ممكن تتفرجوا على مسلسل اسمه الصفارة. هو بيحكي بالظبط نفس الفكرة، لكن بيعرض كل تجربة بطابع لذيذ وكوميدي كده. وبس كده، خلاص وصلنا لنهاية حلقتنا. أتمنى تكونوا استمتعتوا، وافتكروا دايما لسه في فرص لكل حاجة. ما تنسوش لايك واشتراك لو عجبكم المحتوى، وقولولي تحبوا تسمعوا ايه الحلقات الجاية.